ونفتكر مع بعض كل أشكال القبح اللي بيتم ممارستها وكأننا لا نتعلم وليس لدينا خبرة سياسية. ما تيجوا نسأل نفسنا في اللحظة دي مين اللي شايل الدولة المصرية؟ ايه أهمية انه تحديدا يتم إحياء محمد محمود؟ ما كانش في مواقع أخرى؟ من وجهة نظركم الثورية ما كانش في مواقع أخرى تم فيها الاحتكاك ما بين قوى الأمن وما بين شباب الثورة؟ لكن محمد محمود تحديدا لازم نحيي ذكراه. ليه؟ علشان الهدف فيه هدم الدولة المصرية، الهدف فيه هو الاعتداء على وزارة الداخلية. هو القصاص ان انت تروح علشان تضرب في وزارة الداخلية وانت مش عارف مين اللي ضربك؟ انا عايزة اجابة على سؤالين من كل المجموعات الشبابية قبل ما تشتموني على الفيسبوك، لان انا بحب البلد دي وبحبكم وعارفة ان جزء كبير منكم ما هوش قادر يفك جزء كبير من شفرة المؤامرة اللي احنا بنعيشها. السؤال الاول، مين اللي كان بيجر الشباب الثوري علشان يدخل لوزارة الداخلية؟ هل أنتم عندما قررتم النزول يوم 25 يناير كنتم بتستهدفوا مبنى وزارة الداخلية؟ مين اللي أدخل هذا العنصر على الأداء على الأرض؟ ده أولا. 2، كنتوا بتضربوا من الظهر ولا من الأمام؟ 3، لو إحنا معنيين نجيب حق كل اللي ماتوا، مين هيجيب حق مصر؟ تيجوا نتخانق على الخناقة الضيقة ونموت كلنا، واللي يعيش بقى في الإمارة ولا في الخلافة ولا في دويلة من 4 دويلات الغرب والمشروع الغربي عايزهم لمصر. أرجوكم حددوا أولوياتكم، هتجيبوا حق اللي مات ولا هتجيبوا حق مصر؟ ولو جه حق مصر حق اللي مات هيجي ولا مش هيجي؟ وخلي بالكم مع كل شهيد بيسقط من الأسماء المهمة في جهاز الأمن الداخلي، يعني لو قلنا أبو شقرة، لو قلنا مبروك، لو قعدنا نضغط على هذا الجهاز بعدم تقدير للي بيقوم بيه من قبل 30/6 لحد النهاردة، مش بس احنا مجحفين، احنا بنضحي بحق مصر. وهنا هنقل الكلام لإرادة 30/6 اللي أنا بكلمها من امبارح. خلي بالكم في شوية من ولادنا لسه مش قادرين يقفوا على ملامح المؤامرة أو أي حاجة تانية.